السلام عليكم. في هذه الفيديو ان شاء الله غادي نديرو لا كونتينيتي دو لا كومبوزي دو فونكسيون. اذا قبل ما نبدا في ديك لا بروبوزيسيون تبعوا معايا فوقاش عندي الحق ندوي على ولا غنذكركم باش شنو هو لا كومبوزي تاع دو فونكسيون. اذا تبعوا معايا هنا. اذا سوا اف اون فونكسيون f une fonction définie sur un intervalle i. مزيان. إذا خدينا واحد لا فونكسيون f معرفة من i. مزيان. إذا اش كناخدو لي زيكس من i وكان ابليكيو عليهم لا فونكسيون اف. اذا غناخدو هاد اي هذا انترفال وغناخدو واحد ليليمون اكس من اي وغنطبقوا عليه لا فونكسيون اف. عطاتنا اف دو اكس. اذا اكس و اف دو اكس سون دي ريال دي زيليمون اعداد. اذا هاد اف دو اكس غنجمعوهم في واحد لونسومبل وغنسميوها اف دو اي. هي ليماج تاع اي بار لا فونكسيون اف. اذا هاد اف دو شنو قلنا حطينا فيها؟ هاد اف دو اي هنا راه ماشي ليماج تاع ليليمون، هذه ليماج تاع لانترفال. اشنو حطينا فيها؟ ليماج تاع لانترفال كتكون عباره عن اونسومبل. اشنو حطينا فيها؟ هاد اف دو اي شنو حطينا فيها هنا؟ حطينا فيها اف دو اكس تيل كو اكس ابارتين اي. مزيان. اي سوا جي اي جي اون فونكسيون تاع هي فونكسيون نيميريك اون فونكسيون ديفيني. ديفيني على شنو؟ ديفيني على واحد لانترفال جي. ديفيني سور ان انترفال جي. مزيان. تبعو معايا هنا. غناخد واحد اكس ابارتيان لاي كيلكونك. اذا سوا واحد اكس ان اليمون دو اي. اذا شنو درنا هنا؟ عندنا لا فونكسيون اف مديفيني على واحد لانترفال اي وعندنا لا فونكسيون جي مديفيني على واحد لانترفال جي. مزيان. اشنو خديت هنايا؟ خديت سوا اكس ان ليمون كيلكونك من لانترفال اي. اذا اشنو قلنا هنا؟ قلنا لا فونكسيون اف راه مديفيني على اي. لا فونكسيون اف اي ديفيني سور لانترفال اي. اذا بويسكو اكس ابارتين اي دونك اف دو اكس راه il existe. دونك اف دو اكس existe. علاش قلت اكزيست؟ لان لا فونكسيون اف غادي تكون معرفه على اي. اذا غتكون معرفه على اكس بحال قلتي اكس اس 2 لا فونكسيون اكس او كاري راه ديفيني سور ار ياك. ديفيني سور ار دونك غتكون ديفينيا على جوج و ثلاثه و اربعه ناقص جرم مربع جوج. علاش؟ لان هادو كاملين سون دي زيليمون دو ار. مزيان. يلا تبعوا معايا. الا خدينا سي سطروا على ديك سي اف دو اكس ابارتيان جي. دابا الا كانت اف دو اكس ماشي ابارتين اي، الا كانت هي راه غتكون ابارتين اي. دابا الا كانت اف دو اكس ابارتين جي الور تما شنو غندير انا؟ اف دو اكس ابارتين جي. وشنا هي لا فونكسيون اللي مديفيني على جي؟ هي بتيت جي. دونك هاد اف دو اكس عندي الحق نطبق عليها لا فونكسيون جي. الور شنو جي تاع اف دو اكس اكزيست هي. تبعوا معايا الا ما فهمتيش هادشي عارف شويه عليكم. عندي اكس خديت واحد اكس سوا اكس ان ليمون كيلكونك كيف ما بغى يكون من اي. اذا بما ان لا فونكسيون اف اي ديفيني سور لانترفال اي دونك اف دو اكس غادي تكون كاينه. غتكون اف دو اكس اف غتكون معرفه على اكس. دونك راه نقدروا نحسبوا هادشي. دونك راه اكزيست. ملي نقدر نحسبها دونك غنلقاو عدد. دونك راه اكزيست. خديت هنايا سي. الا كانت اف دو اكس كتنتمي للجي اذا هاد اف دو اكس راه كاينه في هاد الجي. اذا هاد اف دو اكس عندي الحق نطبق عليها الجي. اذا الجي تاع اف دو اكس غتكون اكزيست. لاحظوا معايا هنا. ناخذوا معايا غندير واحد نوطاسيون. نوطاسيون اش غنحط فيها انا؟ جي تاع اف دو اكس
غادي نعطيوها واحد نوتاسيون جديده هي جي غون اف دو اكس. الا كتلاحظوا هاد اكس هادي شحال من لا فونكسيون اللي طبقنا عليها؟ طبقنا عليها اف لا فونكسيون اللي اكس هاد اكس اللي من اي طبقنا عليه لا فونكسيون اف عطانا واحد العدد، ومن بعد هزينا داك العدد وحنا نطبقوا عليه واحد لا فونكسيون اخرى اللي هي جي. وهاد الترميز هذا عطينا واحد الترميز جديد. اذا هاد الترميز هذا هو الترميز تاع لا كومبوزي دو فونكسيون اف اي جي. اذا دابا اكس اشنو طبقنا عليه؟ طبقنا عليه جوج تاع لي فونكسيون، طبقنا عليه لا فونكسيون اف ومن بعد طبقنا عليه لا فونكسيون جي. هنا اكس طبقنا عليه لا فونكسيون اف وهو يعطينا واحد العدد اللي هو اف دو اكس، ومن بعد هزينا ديك اف دو اكس طبقنا عليه لا فونكسيون جي. اذا هاد الاكس هذا راه طبقنا عليه تما جوج تاع لي فونكسيون، هذيك جوج تاع لي فونكسيون اللي طبقنا عليهم غنسميوها لا كومبوزي دو فونكسيون اف اي جي. مزيان. اش كتلاحظوا دابا هنا خدينا هاد اكس كيلكونك، دونك الور شوف اش غنكتب pour toute x appartient à i إلا كانت if دو x appartient à g. دونك اشنو كتلاحظوا بان جي غون اف هادي راه هي هادي، شتي هادي راه هي هادي عا ترميز جديد. دونك راه جي غون اف دو x راه اكزيست. مزيان. دابا هاد الكتابه هادي اشنو قلنا هنا؟ قلنا بان بوغ توت اكس ابارتيني اي اف دو اكس ابارتيني جي، وهذوك اف لي اكس راجع الى عقلتو راه جمعناهم في واحد لونسومبل. هذيك لونسومبل اسم سميناها اف تاع لانترفال اي. دونك اشنو نعاود اشنو درنا هنا؟ شنو قلنا بان بوغ توت اكس ابارتيني اي اف دو اكس ابارتيني جي. اذا هذوك لي اف دو اكس فين جمعناهم في اف دو اي. دونك هنا نقدر نكتب بان اف دو المعنى تاع هذه هي اف دو اي راه انكلو دون جي. اذا الا كانت اف دو اي انكلو دون جي الوغ شنو؟ دونك راه جي غون اف هاد لا فونكسيون هادي مالها راها اي بيان ديفيني سور اي. خلاصة القول في هادشي كامل، عندي اف واحد الفونكسيون معرفة على اي، وعندي لا فونكسيون جي بتيت جي فونكسيون ديفيني سور لانترفال جي. باش يكون عندي الحق ندوي على لا كومبوزي دو فونكسيون اف جي. اشنا هو الشرط؟ خص تكون اف دو اي انكلي دون جي. نمشيو دابا لا بروبوزيسيون. تبعوا ما في لا بروبوزيسيون شنو عطاونا سوا اف اون فونكسيون ديفيني سور اي. اذا اف النقطه الاولانيه هي اف ديفيني سور اي. مزيان. و جي اون فونكسيون ديفيني سور لانترفال جي، و جي ديفيني سور لانترفال جي تيل كو اف دو اي انكلو دون جي. اف دو اي انكلو دون جي. عرفتوا علاش درنا هذا الشرط هذا؟ لان تما بغينا ندويو على لا كومبوزي دو فونكسيون اف جي. باش ندوي على هاد لا فونكسيون هذه اللي هي مركبه ولا كومبوزي من جوج تاع الدوال اللي هي اف و جي. اشنو هو الشرط اللي ضروري؟ خص ليماج تاع اي خصها تكون ضمن جي. اي ان اليمون دو اي، وعطاونا ان اليمون دو اي. يلا تبقوا معايا. دابا السؤال قلنا هذه فونكسيون ياك، اذا بما انها فونكسيون دونك نقدروا ندويو على لا كونتينيتي تاع هاد لا فونكسيون في واحد ليليمون اللي هو في الحاله. يلا تبقوا معايا. الا كانوا هاد 14 شروط، وغنزيدوا عليهم جوج شروط اخرين، هاد جوج شروط هما اللي مهمين. اذا الشرط العاوتاني الرابع الا كانت اف كونتينيو في ا ولا فونكسيون جي كونتينيو في اف لي ا، اذا الا كان هادشي كامل
اشنو ممكن نقولوا الور اشنو جي غون اف مالها اي كونتينيو في ا. الا كانوا شحال من شرط هنا 6 تكون اف معرفه على اي و جي ديفيني سور جي و اف دو اي انكلو دون جي. علاش هاد الشرط هذا؟ الا ما كانش هاد الشرط هذا راه ما عنديش الحق ندوي على شي حاجه سميتها جي غون اف في اي. الا كانت اف كونتيني في ا وكانت جي شوفوا وكانت جي كونتيني في اف دو ا الور جي غون اف راه غادي تكون كونتيني في العدد ا. دابا هادشي اللي درنا هنايا هاد لا كونتينيتي درناها بالنسبه لي زيليمون دابا غندوزو نديروها بالنسبه لي زانترفال. معايا تبعوا معايا شنو هو كوغولير؟ كوغولير هي نتيجه تاع البروبوزيسيون. اذا شنو قالوا لنا في كوغولير؟ سي اف يكونتينيو سي دابا هاد الكوغولير اش غنديرو لا كونتينيتي على لانترفال. وبالنسبه لا بروبوزيسيون درنا لا كونتينيتي في لي بوين درناها بالنسبه للبوين ا. دابا غنديرو في الكوغولير لا كونتينيتي تاع لا فونكسيون ولا تاع لا كومبوزيت دو فونكسيون اف اي جي سور لانترفال على واحد لانترفال اي. اذا انتبهوا معايا الا كانت عندنا اف واحد الفونكسيون كونتينيو سور اي مزيان وعندنا جي فونكسيون كونتينيو سور لانترفال جي تيل كو خص تكون اف دو اي انكلو دون جي. هادشي كامل الا كانوا هاد ثلاثه الحوايج الور الا كانوا هاد ثلاثه الحوايج بثلاثه الور شنو جي غون اف مالها اي كونتينيو سور لانترفال اي. اي كونتينيو سور اي. غندوزو دابا لابليكاسيون. تبعوا معايا مزيان تبعوا معنا. اف داله و جي داله كونا واحد الداله جديده اللي هي دور الرمز تاعها. اذا هاد الداله هادي فوقاش غادي تكون كونتينيو على واحد لانترفال. شنو هو الشرط؟ شوف شنو كاين لنا جي غون اف راه الا درنا اف غون جي راه ماشي بحال ردوا البال اون جينيرال جي غون اف راه تخالف اف غون جي. هادو راه انا هنا مركب دالتين اف و جي وهنا مركب دالتين جي و اف هادو راه ماشي بحال. دابا انا راه كندوي لكم على جي غون اف. اذا جي غون اف غادي تكون كونتينيو على واحد لانترفال فوقاش الا كانت هاد الداله هادي اللي كاينه الثانيه الا كانت كونتينيو سور اي وتكون هاد الاولى كونتينيو سور جي وتكون اف دو اي انكلو دون جي. الا كانوا هاد الثلاثه هادو الور جي غون اف اي كونتينيو سور لانترفال اي. دابا غندوزو نطبقوا هاد الكوغولي غادي في لابليكاسيون. تبعوا معايا وغادي تفهموا. ما غاديش تكونوا دابا فهمتوا كلشي ولكن تبعوا معايا. الا تبعتوا معايا في لابليكاسيون الاولانيه غادي تفهموا داكشي كامل. اذا دون شاك دي كا سويفون عطاونا دابا كندوي معكم في l'application. Dans chaque des cas suivants, étudier la continuité de la fonction phi sur d de f. إذا أول حاجة عطاونا إذا نمشيو نبداو première question. On a شنو؟ On a phi de x تساوي شنو؟ الكوس تاع شنو؟ تاع 4 x كاري بلس 3 x موان زيرو. مزيان. الا رديت البال هنا مازال ما باش ليا لا جي لا اف لا جي غون اف. يلا تبعوا معايا شنو. اذا اول حاجه قالوا لنا ايتيدي لا كونتينيتي سور دي دو في من اخر الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون في. اذا اول حاجه غنمشيو نحددوا دي دو في. اون اي اون شنو هي دي دو في؟
إلا رديتو البال هاد 4 إكس كاري 3 بلس 3 إكس موان زا هاديك فونكسيون بولينوميال ياك دونك معرفة على ار، والكوس كي دايره معرفة على ار. دونك هنا راه ما كاينش المشكل. دونك اشنو هي مجموعة التحريف؟ دونك لا فونكسيون في راه معرفة على أي عدد حقيقي، دونك راه معرفة على ار كاملة، دونك هي ار. الار اللي هي من الموال انفيني حتى بلس انفيني. لا فونكسيون في ما فيها لا كسر لا جذر مربع لا والو، متكونه من دي فونكسيون اللي هما معرفين على ار. دونك لا فونكسيون في غادي تكون معرفه على ار. يلا تبعوا معايا شنو غندير دابا غنحاول نربط هادشي بالكوري. سي اون بوز تبعوا معايا غادي ناخذ اف دو اكس، واحد لا فونكسيون اف غناخذها هي 4 اكس اس 2 زائد 3 اكس ناقص 1. مزيان. وغناخذ جي دو اكس هي الكوز دو اكس. مزيان. اذا اش كتلاحظوا هنايا سي اون بوز، اذا غادي نلقاو اون تروف كو غادي نلقاو بان في دو اكس كتساوي شنو؟ تبعوا معايا اشنا هي لا فونكسيون جي. اذا هنا هادشي يقد تبعوا معايا اشنا هي لا فونكسيون جي هي كوس ياك، ولكن ردوا البال هنا شنو كاين هنا؟ كاين كوس. هاهي لا بلاتي نعاود اشنو درنا هنا؟ اشنو هي لا فونكسيون اللي كاينه هنا؟ كاينه الكوس تاع شي حاجه. دوك اشنو سمينا ديك الكوس؟ سميناها جي. دوك عطاتينا جي تاع شنو؟ تاع 4 اكس زائد واش هي 4 هي اف دو اكس. مزيان. دوك غادي نلقاو بان تساوي هذه قلنا عندها واحد الكتابه جديده هي جي غون اف، هي جي غون اف ديرها بين قوسين كلشي اكس. اذا اش كتلاحظوا دابا هنا؟ كتلاحظوا بان اف دو هذاك في دو اكس ما هي الا مركب دالتين عندي مركب دالتين جوج تما عندي اف و جي. اف هي وجي هي الكوس. مزيان. دونك انا نقدر نكتبوا بان هنايا غنكتبوا بان في اشنو هي في هي جي غون اف. دابا شنو قالوا لنا مونطريو تمايا؟ اشنو قالوا لنا ايتيديو ودي؟ قالوا لنا درسوا لا كونتينيويتي تاع في اشنا هي في. دابا عرفتوا دابا شنو هي في؟ راه رجعناها ما هي الا لا كومبوزيت دو فونكسيون اف جي. على سميتو على ار كامله. مزيان. دابا شنو غنديروا؟ غنمشيو لديك في اشنا هي في. دابا شنو هي في؟ في راه هي لا كومبوزيت دو فونكسيون جي و اف ولا اف و جي. دابا شنو بغينا فوقاش غنقول بها نساو دابا بان هذه راه سميتها في صافي. غندويو دابا على جي غون اف، ها هي جي وها هي اف. دابا شنو خصنا نمونطريو؟ بغينا نمونطريو بان جي غون اف اي كونتينيو بغينا ندرسوها على ديدو في اللي هي على ار. يلا غنمشيو نشوفوا شنو كاين هنا. دابا عندنا اي هي ار، نقدر نسميو هذه هي اي صافي. عندنا دابا ار هي هاد الاي اللي كاينه هنا راه هي ار عندنا هنا. مزيان. يلا تبعوا معايا. اذا غنمشيو نشوفوا فين هي اف عندنا هي هادي. دابا واش اف كونتينيو على ار؟ اذا اون دابا كنوجد في الشروط هادي اون اف ايتيون فونكسيون كي دايره اف هي اف مالها فونكسيون بولينوميال ياك بولينوميال. مزيان. الو شنو الا كانت فونكسيون بولينوميال؟ رجعوا معايا لهنا. شنو كتقول لنا داك ليكزامبل جوج؟ شنو كيقول لنا؟ بان توت فونكسيون بولينوميال اي كونتينيو سور ار، اي كونتينيو سور ار اللي هي عندي في هذه الحاله. دونك هاد الشرط الاولاني غتحقق. دونك الور اف مالها اي كونتينيو سور اي اللي كيساوي ار. مزيان. غنمشيو نشوفوا جي. هاد جي هادي واخا قلنا اشنا هي الجي هي الكوس. هنا ديما ملي تحيدو اكس حيدو اكس في كلشي. بحال دابا انا حيدت هنا اكس حيدت هنا اكس، دوك غتعطينا في كتساوي جون اف صافي. الا حيدت هنا اكس غتعطينا جي كتساوي كوس. هي قلنا جي مالا دي
غنمشيو لا فونكسيون جي. هاد لا فونكسيون جي كونتينيو على اش من لا فونكسيون كوس، كونتينيو على اش من انترفال. ردوا معايا البال هنا اشنو عطاونا هنا. ردوا معايا البال في ليكزومبل 4 لي فونكسيون سينوس والكوس كي دايرين هادوك راه كونتينيو على ار. دونك اون جي est une fonction مالا continue sur شنو sur i اللي كتساوي شحال، اللي كتساوي r. مزيان. دابا هاد لا فونكسيون هادي اون هاد لا فونكسيون اف تاع اي. اشنو هي اي عندنا في هاد الحاله اللي هي اف تاع ار. هاد لا فونكسيون هادي هادوك اف تاع ار فين غادي تحطهم كاع؟ راه حنا ما غاديش نخرجوا على ار، دونك راه انكلو دون ار اللي هي اي، اللي هي شوفوا هنا يكون لا نديرو جي. اسمحوا لي هنا عندنا الكوس ايت اون فونكسيون كونتينيو سور هاد البلاصه فين جي كونتينيو كنسميوها جي، والبلاصه فين اف كونتينيو كنسميوها اي. دونك هنا راه كاينه جي، خصني ندير هنا جي. مزيان. دونك هنا ار اللي هي جي. دابا اي و جي في هاد التمرين هذا اي كتساوي ار و جي حتى هي كتساوي ار. حنا تبعوا معايا عندنا اف كونتينيو سور ار، وعندنا جي كونتينيو سور جي اللي هي ار نيت، وعندنا اف تاع اي اللي هي اف تاع ار انكلو دون ار. دونك اش غنقولوا؟ الور لهنا الور جيرون اف مالا اي كونتينيو. دابا هادشي كامل متحقق بالنسبه لهاد الحاله، هادي كاملين متحققين. دونك اش غنقولوا دابري لو كورولي غنايا؟ اش غنقولوا بان جيرون اف اي كونتينيو سور اي. وشنو هي اي؟ شنو هي اي؟ هي ار اي كونتينيو سور اي اللي كتساوي ار. مزيان. بار سويت دابا شنو هي جيرون اف؟ شنو سميتها؟ هي في بار سويت في مال في اي كونتينيو سور اشنو هي ار؟ رجعوا شنو هي ار؟ راه هي ديدو في. اذا حنا درسنا لا كونتينيويتي تاع لا فونكسيون في، لقيناها راها كونتينيو على ديدو في. غندوزو دابا ليكزامبل الثاني. ندوزو ليكزامبل. حاول دير لابليكاسيون جوج. تبعوا باش نعطيونا تما قلنا في دو اكس شنو كتساوي؟ هي راسين كاري تاع شنو؟ تاع اكس كاري بلس اكس بلس في. يلا دابا هادي في هادي اول حاجه خصنا نكتبوها على شكل مركب دالتين، خصنا نكتبوها على شكل كومبوزي دو فونكسيون. اذا اول حاجه بعدا شنو قالوا لنا اي تي ديو لا كونتينيوتي دو في سور دي دو اف. اذا اول حاجه خصنا نحددوا دي دو اف. دونك اون دي دو اف دي دو في ودي شنو كتساوي؟ هي لي زيليمون من ار تيلكو شنو خصها تكون اكس كاري بلس اكس بلس 1، خصها تكون بوزيتيف. علاش؟ لان كاينه وسط الجذر مربع. دونك شنو هنايا خصنا نديرو هنا لا سوليوشن تاع هاد لينيكواسيون هادي. نمشيو نحلو هاد لينيكواسيون هادي راه متراجحه. قلنا دلتا هادي متراجحه من الدرجه الثانيه، ايكواسيون دو دوغري جوج. باش لا ميثود السريعه بالنسبه لي زينيكواسيون دو دوغري جوج هي نستعملوا الدلتا ومن بعد كنستنتجوا الطابلتين. دونك هي اكس كاري بلس اكس بلس 1 اشنو كتساوي؟ هي بي اس 2 ناقص 4. شنو هي؟ هي 1 بي هي 1 و سي هي 1. دونك هي 1 اس 2 ناقص 4 نضربها في 1 اللي هي 1 ناقص 4 هي ناقص 3. اذا دلتا سالب قطعا. ملي كيكون دلتا سالب قطعا دونك هنا اكس كاري بلس اكس بلس 1 ما كاين دلتا سالب. دونك ليكواسيون راه نادمي با سوليسيون. وشنو كنديرو هنا؟ كنديرو اذا لو سين تاع ديك البولينوم دي دوغري جوج هو لو سين دو ا. وشنو هو ا؟ هو واحد. دونك لي سين تاع واحد هو زائد. دونك اش كتلاحظوا؟ الور
بوغ توت اكس ابارتين ار كي داير اكس اس 2 زائد اكس زائد 1 راها موجبه قطعا، ما عمرها ما كتساوي صفر، ديما موجبه قطعا. دونك الا كانت موجبه قطعا راه غتكون ديما موجبه. دونك هذه راه ما عمرها ما تكون سالبه. هاد اكس كاري بلس اكس زائد 1 ديما موجبه قطعا. دونك واش كاين المشكل؟ واش يقدر تكون سالبه؟ فين كاين المشكل؟ هي تقدر تكون سالبه. دونك اشنا هي ديدو فيه؟ هي ار كامله. علاش؟ لان ما كاينش المشكل، هذه راه ديما موجبه قطعا. حنا كنقلبوها غير في موجبه. اذا شنو هي ديدو اف؟ هي العناصر اكس بحيث هذه موجبه، وحنا لقيناها بانها ديما موجبه. اذا شنو هما العناصر؟ اكس بحيث هذه موجبه. هي كلشي هي من المولفين بلس لانفيني اللي هي ار. دونك يقدر ندير هنا من المولفين بلس لانفيني ونقدر نسميها لانترفال اي. مزيان. دابا حددنا ديدو في. دابا اش خصنا نمونطريو؟ قال لك ايتيديون ودي ايتيديون لا كونتينيتي تاع لا فونكسيون في على هاد لانترفال هذا. مزيان. بعما هنا هادي كاينه ستريكت ياك، دونك نقدروا نديرو او ايكال، ما كاينش المشكل. مزيان. لا تبعوا معايا. دونك اول حاجه شنو غنديرو؟ اذا شنو خصنا نديرو؟ ايتيديون la continuité de phi sur شنو؟ sur i. دابا عارفين شنو هي اي؟ هي ديدو في اللي هي ار نيت. هي ار. مزيان. دونك باش نيتيديو هذا ابليكاسيون تاع لا كومبوزي ياك. دونك هذيك في خصنا نكتبوها على شكل بحال هكا. خصنا نكتبوها على شكل مركب دالتين. دابا خصنا اشنا هي اف واشنا هي جي. يلا نرجعو هنا وتبعوا معايا غير بشويه. اشنو كاين هنا؟ كاين الراسين كاري، اذا هذيك راه داله، وكاين هذيك اكس سيتان زائد اكس زائد 1. دونك هذيك اكس سيتان زائد اكس زائد 1 هذيك هي اف، وهذيك الراسين هي جي. دونك اون بوز. اذا اش كتلاحظوا فيه؟ راه عباره عن مركب دالتين. الداله اف هي هذيك اكس سيتان زائد اكس زائد 1، والداله جي هي الراسين كاري. دونك اون بوز اف دو اكس كتساوي اكس كاري بلس اكس بلس 1، وغناخدو جي دو اكس هي الراسين كاري دو اكس. الور اذا في شنو كتساوي؟ في دو اكس اشنو كتساوي؟ انا اشنو كاين؟ انا هادي اش كتعني؟ هادي كتعني بان جي كتساوي الراسين كاري. مزيان. اشنو كاين هنا؟ كاين الراسين ياك. اشنو كاين هنا؟ كاين الراسين كاري. وشنو هي الراسين كاري؟ راه هي جي. هي جي تاع شنو؟ تاع اكس اس 2 زائد هي شنو؟ واخا بشويه باش ما نزربش. عندنا في دو اكس شنو كتساوي؟ كتساوي هنا ملي تحيد اكس هنا وحيد اكس هنا حيدهم بجوج. مزيان. دوك شنو هي الجي؟ هي الراسين كاري. شنو كاين هنا؟ كاين الراسين كاري ها هي جي. اشنو كاين وسط الراسين كاري؟ كاينه اكس سيتان زائد اكس زائد 1. شنو هي اكس سيتان زائد اكس زائد 1؟ حطها ماشي اف، هي اف دو اكس. اذا شنو هي دي؟ هي جي غون اف دو اكس. دونك شنو هي في؟ هي جي غون اف. اشنو هي جي؟ هي الراسين كاري، وشنو هي اف؟ هي هاد البولينوم دو دوغري جوج. مزيان. دونك بغينا نمونطريو بان في بغينا نيتيديو لا كونتينيتي تاع في على اي. نرجعو لهنا شوفوا شنو خصنا نمونطريو باش تيتيدي باش تقول بان جي غون اف راه كونتينيو على اي. ها شنو خصك تلقى؟ اذا اول حاجه غنمشيو نشوفوا واش اف كونتينيو على اي. بغينا نشوفوا واش اف كونتينيو على اي. اذا السهم الاولاني قلنا اف مالها est une fonction polynôme ولا بولينوميال بحال. اذا alors f i continue شنو هي اي؟ هي ار. اذا اف راه بولينوم دونك غتكون كونتينيو على ار كامله. دونك اي كونتينيو سور اي اللي كتساوي ار. مزيان. شوفوا النقطه الثانيه. النقطه الثانيه شنو هي؟ خصنا باش تكون هذه كونتينيو على اي خص تكون جي كونتينيو على جي.
واخا نرجعوا لا فونكسيون. لا فونكسيون جي اشنو هي مجموعه التعريف تاعها؟ اشنو هي مجموعه التعريف تاع الراسين كاري؟ هي اير بلس. دونك اون واخا نرجعوا لنا باش تبان لكم. ها هي شوفوا معايا ليكزومبل، اخر اكزومبل. لا فونكسيون راسين كاري علاش كونتينيو؟ على اير زائد اون جي est une fonction continue sur شنو؟ sur g اللي كيساوي r زائد. وشنو هي r زائد؟ هي لانترفال فيرمي من صفر لبلوس انفيني. مزيان. دابا شنو خصني نمونطري؟ خصني نمونطري بان اف دو اي راها ضمن جي. قلنا شنو؟ قلنا شوفوا شنو بين هنا، نكتب هادي. قلنا شنو؟ بوغ توت اكس ابارتين ار عندنا اكس او كاري زائد اكس زائد واحد ديما كبر من صفر. مزيان. قلنا دونك شنو؟ الور pour toute x appartient à r. اشنو هي الاكس كاري بلس اكس بلس 1 من بعد سميناها اف، هي اف دو اكس كبر من صفر. الور pour toute x appartient à r. اشنو هي اف دو اكس كبر من صفر؟ دونك هي اف دو اكس كبر من صفر، دونك اف دو اكس كتنتمي للمجال صفر بلس لانفيني. مزيان. الور هنا اشنو بينا دابا؟ بان pour toute x appartient à r اف دو اكس ابارتيان لاندري. شوف هنا وقت ما تلقاو، عقلوا على هادي، وقت انا نكتبها بالاحمر. وقت ما تلقاو بوغ توت اكس ابارتيان في المثال واحد المجموعه ا اف دو اكس كتنتمي لبي، هادي اش كتعني؟ هادي المعنى تاعها هادي اتيكيفو ا ان اف دو ا ضمن بي. صافي. هاد الكتابه هادي هي التي في هادي هي المعنى تاعها، هي اف دو ا ضمن بي. هادي خصكم تعقلوا عليها مزيان. دونك شنو لقيت هنا؟ بوغ توت اكس ابارتين ار عندي هنا اف دو اكس. دونك عندي هنا ا هي ار و بي هي لانترفال 0 بلس لانفيني. دونك شنو غنقول؟ بان اف تاع شنو؟ تاع ار تاع ا هذه هي ا كينتمي اشنو ضمن شنو؟ شوف هنا راه كندير لي ليمون مع مجموعه كندير كيتنتمي، وهنا مجموعه مع مجموعه كندير انكلو. دونك غنقول بان اف دو ار انكلو دو شنو؟ اشنو هي بي عندي في هذه الحاله؟ هي 0 بلس لانفيني. الور اشنو هي ار؟ شنو سميناها؟ شنو هي ار هنا؟ غناخذها هي اي ضمن شنو؟ وشنو هي 0 بلس لانفيني؟ راه هي جي. دونك هاد الشروط بثلاثه، هاد الشروط بثلاثه راهم متحققين. دونك غنقول بان جي اف اي كونتيني سور اي. دونك ولا الور جي غون اف مالها اي كونتيني سور شنو؟ سور اي اللي كتساوي ار بار سويت اشنو؟ اشنو هي دابا جي غون اف؟ جي غون اف هي في اي كونتيني سور شنو؟ وشنو هي ار؟ ردنا اشنو هي اي وشنو هي ار؟ راه هي ديدو في. عقلتوا على السؤال شنو هو؟ السؤال هو ايتودي لا كونتينيتي تاع في على دي دو اف. اذا شنو لقينا عاوتاني بان تا في لابليكاسيون الثانيه راه كونتينيو سور دي دو في. ما فهمتيش هادشي؟ عاودوا لا فيديو، حاولوا تمشيو دقه وحاول اي حاجه درتها حاولوا تسولوا راسكم علاش درتها وحاولوا تفهموا. راه غنديروا 4 تاع لي زيكزامبل، حاولوا راه الا فهمتوا واحد غتفهموا شنو كندير هنا. هادشي راه كيبان شويه بحال معقد، ولكن هذا شويه راه ما كندير والو، غير كنطبق هذا. اذا هذيك اللي عطاوها ليا كنمشي نكتبها على شكل مركب جوج دوال، كنعرف شنو هي اف وشنو هي جي، ومن بعد كنحاول نطبق هادشي صافي. غنمشي دابا لا فونكسيون ولا لابليكاسيون 3. اذا شنو عطاونا تما شنو هي في دو اكس قلنا
في دو اكس شنو كتساوي؟ كتساوي هي راسين كاري تاع اكس موان 3 على اكس بلس 2. اذا اول حاجه غنديروها نحددوا دي دو في. علاش؟ لان قالوا لنا ايتيديون لا كونتينيتي تاع في على دي دو في. اذا اول حاجه بعدا خصنا نعرف شنو هي دي دو في. اون دي دو في اذا شنو هي لي زيليمون من ار. اول حاجه تما كاين الكسر خص يكون كيخالف صفر، وكاين الجذر مربع داكشي اللي وسطو خص يكون موجب. اللي كيكون موجب دونك اكبر من او يساوي صفر. مزيان انتبهوا هنايا هذه راه سهله. دونك اكس هذه اش كتعني؟ هذه كتعني بان اكس خص يكون كيخالف ناقص جوج. رجعوا ديك زائد جوج اللي غتلقى اكس كيخالف ناقص جوج. اذا خص يكون هادشي موجب. هادشي عباره عن حدوديه على حدوديه. ديما ملي تبغي دير هنايا دونك خصنا نمشيو نحلوا هاد المتراجع هذه. غنمشيو نشوفوا فوقاش هادشي موجب. ملي غتمشي تشوف فوقاش هادشي موجب غدير خصك دير طابلتين باش ندير طابلتين تاع هادشي تاع هاد الجمع. غندير طابلتين تاع هادي بوحدها والطابلتين تاع هادي بوحدها. دونك اون x موان 3 ايكال 0. هادي تكافئ شنو؟ تيكيفوا كوا ان x ايكال 3 اي عندنا x بلس 2 ايكال 0 تيكيفوا شنو؟ x ايكال موان 2. داك غنمشي ندير طابلتين تاع هادشي. بغينا نديرو طابلتين على ار كامله. مزيان اكس ناقص 3 كتساوي صفر ملي اكس كيساوي 3، و اكس زائد 2 كتساوي صفر ملي اكس كيساوي ناقص 2. هذوك الحلول خصهم يكونوا مرتبين من الصغير للكبير. دونك ملي يكون اكس كيساوي ناقص 2 اكس زائد 2 كتساوي صفر ها هي. وملي اكس كيساوي 3 ملي اكس كيساوي 3 اكس ناقص 3 كتساوي صفر ها هي. يلاه تبعوا معايا. هنا اكس زائد 2 درتها في المقام. ملي يكون الكسر المقام كيساوي صفر راه ما معرفش في الرياضيات. وملي يكون هنا اكس زائد 3 كاينه في البسط. ملي الكسر ملي البسط تاعو كيساوي صفر الكسر كامل كيساوي صفر. هذه بينهم حد ثانيه كنلقاو الحل كنديروا الفوق اشاره ا المعامل تاع اكس هنا الفوق، وهنا كنديروا عكس اشاره المعامل تاع اكس. دونك شنو هو المعامل تاع اكس هنا؟ هو واحد. كنديروا الفوق تاع الحل اشاره واحد اللي هي زائد، وهنا كنديروا لتحت كامل بلا ما تغركم. هذه قدرت تحيدوها الشرط هذا اللي كيهمنا هو من بعد الحل وقبل الحل. من بعد الحل كنديروا اشاره واحد اشاره ا، وهنا لتحت كامل كنديروا عكس اشاره ا اللي هي عكس اشاره واحد اللي هي ناقص. هنايا الفوق كنديروا اشاره ا. شنو هي ا فهاد الحل؟ هي واحد. دونك اشاره ا هي واحد. الفوق الحل ما كتهمنيش الشرط هذه، الشرط يقدر تحيدوها. وهنا كنديروا العكس اللي هي ناقص. يلا اش غنديروا دابا؟ الخارج عدد سالب على عدد سالب يعطينا عدد موجب، عدد سالب على عدد موجب يعطينا عدد سالب، وعدد موجب على عدد موجب يعطينا عدد موجب. دونك دي دو في الا شنو دي دو في. اذا هي اشنو خصي نشوفوا فوقاش اكس ناقص 3 على اكس زائد 2 موجب. فين كتبان لكم هذه موجبه؟ فين كتبان لكم موجبه؟ هذا المجال هذا وهذا المجال هذا. موال انفيني و بلس انفيني ديما خارجين. دونك هي موال انفيني ناقص 2 ناقص 2 داخله ولا خارجه؟ ها هي راه اكس خص يكون كيخلف ناقص 2. دونك غنديروها خارجه. اتحاد 3 داخله. علاش ما كاينش اكس كتخالف 3 داخله. تالي من 3 حتى بلس انفيني. بلس انفيني ديما خارجه. دونك هذه هي دي دو في. دابا غنسميوها هذه غنسميوها اي. دابا بغينا نيتيديو جيرون اف على اي. ديما داك دي دو اف حطها هي اي. مزيان دابا غنمشيو نكتبوا ديك الداله في هذيك الداله في غنكتبوها على شكل مركب دالتين. اش كتلاحظوا تما كاينين جوج. كاينه الداله الاولانيه هي جذر مربع راسين كاري، وكاينه ديك الداله اللي داخل اكس ناقص 3 على اكس زائد 2. دونك سي اون بوز ولا اون بوز دونك اون بوز اشنو غنمشي لديك الداله اللي داخل غنسميها اف دو اكس عطاتنا هي اكس ناقص 3 على اكس زائد 2. مزيان وغنمشي نحطو جي دو اكس. غنحطو جي دو اكس هي راسين دو اكس. عندنا تما جوج دوال. عندنا ديك جذر مربع سميتها جي. علاش؟ لان هي الاولى، لان تما درنا جذر مربع تاع شي حاجه جيرون اف.
داكشي علاش ما قلبتهمش. اذا هذه عطاتني بان جي كتساوي راسين كار. مزيان. دونك في دو اكس شنو كتساوي؟ تما درنا الراسين. شنو هي الراسين؟ هي جي تاع شنو؟ درنا تما الراسين تاع شنو؟ دابا جي، دابا داك الراسين هي جي تاع شنو؟ تاع اكس ناقص 3 على اكس زائد 2. شنو هي اكس ناقص 3 على اكس زائد؟ هي اف دو اكس. اذا عطاتنا هذه بان في دو اكس كتساوي شنو؟ كتساوي جيرون اف دو اكس. اذا عطاتنا بان في كتساوي جيرون اف. دابا عارفين شنو هي اف واش شنو هي جي. دابا غنيوتيليو لا كونتينيتي تاع في اللي هي جيرون اف على واحد لانترفال اللي هو اي. دونك شنو كنديرو؟ كنمشيو نشوفوا لا فونكسيون اف كي دايره على اي. الا كانوا هادو بثلاثه صحاح راه غتكون هذه صحيحه. غنمشيو نشوفوا لا فونكسيون اف كي دايره على هذا الانترفال. اذا قمنا f est une fonction مالها ماشي بولينوميال، لا غاسيونيل. علاش؟ لان بولينوم على بولينوم راسيونيل. دونك ولا الور دونك f اي كونتينيو. هنا ملي تكون شي فونكسيون راسيونيل دونك كونتينيو على مجموعات تعريفها. وشنو هي مجموعات تعريفها؟ ولا كونتينيو على اي انترفال ضمن مجموعات تعريفها. الا رديتي هاد الداله فين ما معرفاش غير في ناقص جوج. علاش؟ لان غتعطيني ناقص جوج زائد جوج. دونك هاد الداله راه ما معرفاش في غير في ناقص جوج. ولكن ردوا بالنا راه خصنا نيوتيليو لا كونتينيتي على اي. واش ناقص جوج هنا خارجه؟ نعم خارجه. دونك راه غتكون راه كونتينيو على هاد الانترفال هذا. اي داله جذريه. شنو هي داله جذريه؟ هي فونكسيون راسيونيل. toute fonction rationnelle est continue à un intervalle inclus dans son ensemble de définition. Donc il continue sur شنو؟ sur i. مزيان. الشرط الاولاني on a g مالا il continue racine carrée continue à l'ensemble son ensemble défini. Il continue sur هذه غنسميها جي على ار زائد اللي هي صفر بلس لافين. مزيان. شتو كتلاحظوا هنايا؟ دابا خصنا نمونطريو بان اف دو اي راه ديما جي كيما درنا. قلنا شنو؟ بوغ توت اكس ابارتيان ا اي هذه هي اي. اشنو عندنا اف دو اكس هنا. هذا هو اي. هو هذا المجال هذا من هنا حتى لهنا. ما فيش المجال ناقص جوج ثلاثه. اش كتلاحظوا على هذه على اف دو اكس؟ اش كتلاحظوا؟ واخا نديرو هنا اكس موان 3 على اكس زائد جوج على هذا المجال هذا من موان لانفيني موان 2 خارجه 3 داخله بلس انفيني. كي داير هذا الشيء هذا؟ كي داير ديك اكس ناقص ديما بوزيتيف. ها هي مزيان. الور بوغ توت اكس ابارتيان اي اشنو هي هذه؟ هي اف دو اكس كبر من صفر. دونك الور اشنو؟ بوغ توت اكس ابارتيان اي اشنو هي اف دو اكس كبر من صفر؟ هي اف دو اكس كتنتمي للمجال كاين هنا او ايكال دونك صفر داخله بلس لانفيني. الور اشنو نقدر نقولوا؟ اذا غنقولوا الا رجعتوا لداكشي اللي قبل، الا رجعتوا لهنا بوغ توت اكس ابارتيان ا الا كانت اف دو اكس ابارتيان بي هذه المعنى تاعها هي ان اف تاع ا ضمن بي. دونك نقدر نقولوا بان اف دو اي الور اف دو اي انكلو اشنو في هذا اشنو هو هذا؟ راه هو الجي. هاهي دوك حنا تحققنا من هذا الشرط هذا. اشنو باقي لنا دابا؟ غنقول شنو؟ الور جيرون اف اي كونتينيو سور اي. دونك جيرون اف لا دونك جيرون اف مالا d'après le corollaire i continue sur i. وشنو هي جيرون اف؟ بار سويت اشنو هي جيرون اف؟ اشنو سميت جيرون اف؟ ردوا الماء البنات. اشنو هي جيرون اف بلاتي؟ اشنو هي جيرون اف؟ راه هي في اي كونتينيو سور شنو؟
وشنو هي اي؟ راه هي دي دو في. دوكا شنو لقينا هنايا؟ لقينا بان لا فونكسيون في راه كونتيني على دي دو في اللي هي سون انسومبل دي ديفينيسيون. غندوزو دابا لابليكاسيون 4. قلنا شنو هي في دو اكس؟ هي الراسين كاري تاع شنو؟ تاع 1 ناقص 4 اكس أس 2. دابا نتابعوا معايا غادي نحدد دي دو في. قلنا اكس كابا كينتمي لدي دو في. نتابعوا معايا لواحد الحاجه هنا. ملي تبغي تحدد لونسومبل ديفينيسيون هي غدير دي دو في المثال نسمي اف، دي دو اف كتساوي اكس من ار تيلكو اف دو اكس ابارتينا ار، وكتبقى غادي معاها. اولا كاينه طريقه اخرى هي غدير اكس كتنتمي لدي دو اف تكافئ اشنو، وكتمشي لهادي كدير اف دو اكس كتنتمي لار. صافي هايدا كدير هنا اكس كتنتمي لدي دو اف، وكتبقى غادي حتى كتبقى غادي بتكافؤات متتاليه حتى كتبقى شنو، كتلقى اكس كينتمي لشي مجموعه، حتى كتلقى اكس كينتمي لشي مجموعه. اذا انطلقتي من اكس كينتمي لدي دو اف ولقيتي اكس كينتمي لشي مجموعه، دونك شنو دي دو اف كتساوي لك المجموعه، ولا تمشي بالطريقه بجوج مصحى. دابا غنحاول نمشي بالكتابه الثانيه بحال غير الكتابه كتختلف نفس المعنى. اذا دي دو في تكافئ اشنو، اذا فوقاش اكس غيكون كينتمي لدي دو اف خص داكشي اللي وسط ردوا البال. هنا في الكتابه الاولانيه ملي كندير دوك اللامات كنمشي بتساوي، دابا غنمشي بتكافئ. اذا تكافئ اشنو فوقاش هادشي غيكون معرف ملي غتكون 1 ناقص 4 اكس أس 2 مالا كبر او يساوي من صفر. داكشي اللي وسط جا مربع خص يكون موجب تكافئ. اذا ربما ماش غندير غنرجع 4 اكس لهاد الجهه، دوكا تعطينا 1 كبر من شنو من 4 اكس أس 2. ما درت والو غير ناقص 4 اكس أس 2 ديتها لهاد الجهه تكافئ. ردوا معايا البال هذه غنقلبها. عندنا هنا 1 كبر من 4 اكس أس 2، ها هي 1 كبر من 4 اكس أس 2. ما درت والو غير الا كانت ا كبر من بي راه عندي الحق نكتب بان بي، الا كانت اكبر من بي انا نكتب بان بي صغر من ا. هادو راه بحال هادشي اللي درت هنا. دوكا تعطينا اكس أس 2 صغر هاد 4 عندي مضروبه ملي غندير جا تولي مقسومه، دونك 1 على 4 تكافئ. اشنو غندير هنا؟ اشنو بغيت انا اكس، بغيت اكس اشنو كيحقق؟ غنمشي ندخل جذر مربع. دوك عطينا جا مربع اكس أس 2 صغر من شنو عندنا، عندك الحق تدخل جا مربع هنا، وعلاش؟ لان كلشي موجب. عطينا جا مربع تاع 1 على 4 مزيان. جذر مربع اكس أس 2 ردوا البال هذيك الاس كاينه لداخل، دونك غتعطينا هي القيمه المطلقه تاع اكس صغر من شنو. اشنو هي جذر مربع؟ دابا عندي جا مربع على بي هي جذر مربع على جا مربع بي. جا مربع 1 هو 1 وجا مربع 4 هو 2. اذا هذه قاعده. شنو كتقول لنا القاعده؟ بان القيمه المطلقه تاع شي حاجه صغر من شي عدد موجب. اش كيعني؟ كيعني بان ديك الحاجه راه محصوره. الا كان هنا او تساوي غتحط هادو او تساوي، كانت هنا ستريكت غتحط هنا ستريكت بين شنو ناقص 1 على 2 و1 على 2. اشنو درت هنا؟ طبقت واحد القاعده. شنو كتقول لنا القاعده؟ هي القاعده شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بان الا كانت القيمه المطلقه تاع اكس صغر من ا، هذه شنو المعنى تاعها؟ راه تكافئ اشنو؟ تكافئ بان اكس محصوره الا كانت هنا او تساوي غتحط هادو او تساوي، كانت قطعا تحط قطعا. ولكن ردوا البال خصها تكون داكشي اللي فيه القيمه المطلقه هو اللي خص يكون صغير. اذا غتكون هنا ا وكتحط هنا ناقص ا. هادشي اللي طبقت دابا هنايا. دوك واش كتعني ديك اكس محصوره بين ناقص 1 على 2 1 على 2؟ كتعني بان اكس كينتمي للمجال ناقص 1 على 2 فيرمي لانترفال فيرمي ناقص 1 على 2 1 على 2. علاش هادو درتهم فيرمي؟ لان كاين هنا او تساوي هنا او تساوي. دونك بقيت غادي من اكس كينتمي لدي دو اف حتى لقيت اكس كينتمي لواحد المجموعه. اذا دي دو اف الور اذا دي دو في او دي ماشي اف. اذا دي دو في كتساوي لك المجموعه اللي داكشي اللي قلت لكم قلنا غتبقى غادي من اكس كينتمي لدي دو اف غتبقى غادي تلقى اكس كينتمي لشي مجموعه. هذيك المجموعه اللي غتلقى ولا داك الانترفال هذيك هي دي دو اف هنا، وهنا راه خدام دي دو في. دونك هي ناقص 1 على 2 1 على 2. مزيان غنسمي هاد الانترفال غنسميه اي. مزيان دونك اش خصنا نمونطري دابا؟ بعدا غنمشي لديك في غنكتبها على شكل مركب دالتين. ولا اون بوز غادي غنوضع اف دو اكس. نهضركم بزاف شنو هي اف دو اكس. هي 1 ناقص 4 اكس أس 2. وغنوضع الداله جي دو اكس
هي الراسين كاري. دونك هادي غتعطينا بان جي كتساوي الراسين. مزيان. قلنا في دو اكس شنو كتساوي؟ كتساوي هي راسين كاري تاع واحد ناقص 4 اكس اس ثاني. اذا اشنو درنا الراسين ياك، دونك هي جي. وشنو درنا واحد ناقص 4 اكس اس ثاني اللي هي اف دو اكس. دونك اشنو هي هادي؟ هي جي اون اف دو اكس. دونك اشنو هي في؟ دونك راه في كتساوي جي اون اف. دونك هنا في كتساوي جي اون اف. دابا بغينا نيتيديو لا كونتينيتي تاع في اللي هي جي اون اف على هاد لانترفال هذا. الانترفال هو ناقص واحد على يعقلوا عليه. اذا الشرط الاولاني شنو هو؟ فيديو قلنا اف مالا سي اون فونكسيون بولينوميال ياك، سي اون فونكسيون alors f اذا بولينوميال دونك غتكون كونتينيو على ار كامله. اذا ملي مادام هي كونتينيو على ار كامله دونك غتكون كونتينيو على اي انترفال كاين وسط ار اون بارتيكولي بالنسبه لاي. دونك الور اف اي كونتينيو معنى اخر ملي تكون عندك فونكسيون بولينوميال دونك مع راها غتكون كونتينيو على اي انترفال. دونك اي كونتينيو سور اي اللي كتساوي ناقص واحد على جوج انترفال فيرمي. مزيان. جي اون جي اللي هي راسين كاري يو كونتينيو سور شنو؟ سور لانترفال جي اللي هي 0 بلس لافيني. مزيان. دابا غنحاولوا اذا غنحاولوا نمونطريو بان مونطرون كو نقول لكم مونطرون كو اف دو اي انكلو دون جي. هذا اللي حاول نمونطري. اون كل كو سوا اكس ابارتيان اي كي داير هذيك واحد ناقص 4 اكس سيتان عاقل شنو هو اياه غنجيبهم انا. شوف هنا اشنو كاين تكافؤ ياك اش كتلاحظوا وقت بوغ توت اكس كيف ما بغى يكون اكس هنا هذا هو اي هنا كيف ما بغى يكون اكس هنا. الا كان اكس هنا كيفاش غتكون واحد ناقص 4 اكس هنا غتكون موجبه. هاي مزيان. يلا دونك اشنو دونك بوغ توت اكس ابارتينا اي اشنو لقينا بان اف دو اكس هذيك واحد ناقص 4 اكس راه هي اف دو اكس. دونك اف دو اكس مالها كبر من صفر. الور تستلزم تحت غنمشي دابا باستلزامات متتاليه الا عقلتوا على الريزونمون. دونك اش غندير هنا دونك بوغ توت اكس ابارتينا اي اشنو كاينه دونك اف دو اكس مالها كتنتمي كبر من صفر. دونك كتنتمي للمجال صفر بلس لانفين. علاش درت هنا صفر داخله؟ لان عندي درت هنا صفر داخله في لانترفال فيرمي. علاش؟ لان عندي هو ايكال. مزيان. تستلزم ان بوغ توت اكس ابارتينا اي كي داير اف دو اكس كتنتمي للجي. دونك اش غنقول هنا غنقول بان اف دو اي هذاك الشيء اللي درنا قبيله القاعده اللي عطيتكم بالنسبه ل او بي نجيبها لكم في الورقه اللي فاتت. هاي بوغ توت اكس ابارتينا ا اف دو اكس كتنتمي لبي. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان اف تاع هذا المجال راه كاين في هذا ضمن هذا شي. دونك اف دو اي انكلو ضمن شنو؟ ضمن جي. دونك حنا بينا هادشي. عندنا اف كونتينيو على اي، عندنا جي كونتينيو على واحد لانترفال جي. شنو هي جي؟ كيفاش حددنا جي؟ هي مجموعه التعريف تاع الراسين كاري. مونطرينا بان اف دو اي ضمن جي. دونك غنقول الور جي غون اف كونتينيو سور اي. دونك جي غون اف مالها اي كونتينيو سور شنو؟ سور اي. مزيان. بار سويت وبالتالي مزيان. يلا تبعوا معايا. شنو هي جي غون اف؟ شنو هي جي غون اف؟ راه هي في. دونك في مالها اي كونتينيو ما درت والو غير كنعوض سور شنو؟
سير اي. واشنا هي اي؟ واشنا هي اي؟ راه هي ديدوفي. اذا شنو بينا بان حتى بالنسبه لابليكاسيون 4 راه في حتى هي كونتينيو على ديدوفي. الى عجبك المحتوى تاع الفيديو ما تنسيش دير جيم لا فيديو وتبارطاجي مع صحابك، وما تنساش دير لنا ابوني تشجيع لنا على الاستمرار. والله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.